غرفة مستعملة، ست ابواب، طابقين، صاج، كلش نظيفة. اول اطراف هاي بابتين وملحق، الوسط بابتين ومجرات اثنين، الطرف الاخير بابتين وملحق. غرفة نظافتها 99%. اخت الجديدة، هاي الزاوية مالتها، مجر من جوا، كومدي، ثلاث مجرات. هذا كورنيش كله جاوي يصير. هاي چرباية، تطعيم مرايات وتطعيم صاج ودوشمة، دوشمة، مراية، صاج. هذا الكومود الثاني، هاي السطحيات مالتها. هذا التاج، التاج طبعا هذا كله عمل يد. هذا التاج، هذا الميز تواليت يصير صفحة اربع مجرات وصفحة باب. نظيفة، كلش نظيفة الغرفة. هاي سطحياتها واضحة بالصورة. هذا التاج مال الچرباية مال ميز تواليت. ارتفاع الكنتور يصير 2.5 متر، وطول الكنتور 3.5 امتار. كلش نظيفة الغرفة، اخت الجديدة، اي اضرار، زلوغ، تصليح ما بيها الغرفة. هذا الكنتور مالتها واضح، وهذا هاي الچرباية كوموديات، وبعد بيها ميز احذية بداخل الكنتور. هذا الميز احذية مالتها.